ناس كتير بتفضل تاكل بروتين بروتين بروتين، فاكره ان هي كده هتخس، وبتنسى حاجه اسمها السعرات الحراريه او الكالوريز، وهي المسؤول الاول والاخير على انك تزيد في الوزن ولا تقل. مش بس كده، كمان انت لما تيجي تاكل كميه بروتين كبيره جدا في الوجبه الواحده، فجسمك بيمتص كل البروتين اللي موجوده في الوجبه دي. حاجه اسمها الابسوربشن، ده لو انت ما عندكش اي امراض في الكبد. المشكله هنا ان لو ان الجسم ما بيقدرش يحول كميه البروتين اللي انت اكلتها في الوجبه الواحده كلها لمصل بروتين سينسز غير 25 جرام بس في الوجبه الواحده. معنى كده لو انت اكلت كميه بروتين كبيره في الوجبه، جسمك هيمتص كل البروتين اللي في الوجبه، لكن عضلاتك مش هتتاثر، او الماسل بروتين سينسز مش هتتاثر غير ب 25 جرام في البروتين بس. عشان كده تلاقي كل وجبه متكامله ما فيهاش غير 25 جرام بروتين او 28 جرام او بالكتير جدا 30 جرام بروتين، وهو ده اللي عضلاتك بتتغذى عليه. فلازم ناخد بالنا جدا من السعرات الحراريه بتاعتنا، سواء كربوهيدرات او بروتين او دهون، لان هو ده المسؤول الاول والاخير عن زياده الوزن او نقصان الوزن او ثبات الوزن.